يا سيدي الوزير، اسمح لي يا سيدي، بغينا اذا كان ممكن دابا هاد 1007 اللي غادية لهنا اللي جاية للمرض، كاين l'accotement ديالها راه خاصها، راه ديما راه قدمنا لكم. ديروا حمله د l'accotement. فهمتيني؟ لا، ولكن راه زعما كاين quelque chose. كاين l'accotement. لا، بغينا ال renforcement، لا كان دير renforcement. يعني باش يعني التوسعة ديالها، لانه يلاه بنادم كتبغي تهضر ولا مثلا فيها 400 غير هو التوسيع يعني. ماشي التوسيع، بغينا غير l'accotement renforcé. نديروا l'accotement، renforcer l'accotement، التوسيع. شوف. الله يعطينا الفلوس. يا ربي. والله واش حنا، شوف، دايما كنقولها للناس، كنقول لهم واش حنا كرهنا الدولة، كرهت تصايب كلشي وتهنى؟ ما تهناش كتصايب. نعم. دابا انت كرئيس جماعة كرهتي تهني كاع الجماعة ديك تصايب فيها كلشي؟ لا، ما كرهتش. ولكن راه العين بصيرة. وهي قصيره. هذا هو، ولذلك حنا كنتعاونوا، حنا نديروا هذه ومن بعد نديروا l'accotement وحنا غاديين ان شاء الله.